احنا نخدموا الاخت العزيزه، احنا رانا جينا معولين نخدموا، دايرين نيه باش نخدموا، دوك لا يخلونا نخدموا اللهم بارك. دوك لا من دوك انا كي الناس هاد الضغوطات اللي رانا فيهم ماشي يعاونوا لا الفريق لا الجمهور لا المنطقة لا rien du tout. Alors qu'on nous laisse tranquille. حنا عندنا une équipe, on est venu, on joue ni Coupe d'Afrique ni rien du tout. On est venu pour faire un bon travail. Maintenant اذا الناس راهم راضيين علينا اللهم بارك، لا ماهمش راضيين حنا نروحوا للدار، انا ما عنديش مشكل فيها، ما عندي اي مشكل، انا غدوه نغادر. ولكن باش انا حنا نعيشوا بهذه الضغوطات نقول لا لا، قبل بداية الموسم الملعب عندنا مشكل، الفريق عندنا مشكل، الديون عندنا مشكل، هذه عندنا مشكل. احنا ما جيناش انا باش نريقلي كاع مشاكل تاع العالم، انا جيت باش نخدم كرة القدم، جيت باش ندير équipe وباش نخدموا انا وكل الفريق وكل الطاقم. الان نطلب حاجة واحدة يا خويا، خلونا tranquilles، laissez-nous tranquilles، laissez-nous travailler، هذا ما كان، c'est tout. Autre chose واحد يقول لك راهم طلبوا الدراهم، واحد يقول طلبوا الملاير. وكون نطلب الملاير انا ما نجيش، كون نطلب الملاير كنت قبل ما نجي نطلب الملاير. donc maintenant الناس ملي نوضوا حنايا يكتبوا علينا ويشتموا ويشمتوا فينا ويشتموا فينا. لا لا وقت العز، رانا عندنا عائله، رانا عندنا اولاد، عندنا اصحاب، عندنا اصدقاء. حنا ناس تاع كره، جينا باش نعطوا الفريق هذا، نعطوا له يعني واش نقدروا. انا ما نقدرش نقول لك نعطي له حاجة اللي ما نقدرهاش، انا ندير المجهود تاعي والتوفيق من عند الله سبحانه وتعالى، فهمتني؟ هذا ما كان.